كان في السيدة ضرة، السيدة ضرة بنت أبي لهب. بنت مين؟ أبوها أبو لهب اللي هو عم مين؟ حضرة النبي. وأمها أم جميل ماتت، ومات أبو لهب ومات أخوها عتبة وعتيبة، وفضلت هي بقى في مكة ولم تكن أسلمت. قالت هروح لمين؟ أروح لابن عمي سيدنا مين؟ محمد. فهاجرت إلى رسول الله. فهاجرت إيه؟ ثم أسلمت. ثم إيه؟ أسلمت. وتعتبر هجرة السيدة درة هي أخلص هجرة وقعت في التاريخ. هي لم تكن مسلمة ولكن هاجرت لذات رسول الله، مش لحاجة تانية، لا للإسلام ولا لأي حاجة. هجرت لمين؟ للذات المحمدية، ما تعرفش عنه حاجة. ثم أسلمت. ثم إيه؟ أسلمت. فعندما أسلمت أخذ عجائز الأنصار يعيرونها. عشان إيه يعيرونها؟ عشان هي جميلة. السيدة درة كانت أجمل العرب، عشان أبوها أبو لهب كان جميل جدا. ده هو اسمه أبو لهب عشان اللهب كان بيخرج من وشه كده من الجمال. فكانت جميلة، وطبعا كل جميلة لها أعداء من الإيه؟ من اللي مش جمال. فطبعا بقى كانت كل ما تقعد في مجلس يعايروها بقى، تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه. فقالت يا رسول الله إن عجائز الأنصار قد بلغوا مني من الأسى حزنا، يعني ألم يلد الكفار غيري؟ يعني ما فيش حد يعني. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصعد المنبر وقال، شوف بقى قال ايه بقى، خلي بالك. سيدنا نوح لما ابنه كفر قال له انه ليس من ايه؟ من اهلك. شوف بقى الكفار اللي من اهل النبي بقى عليه الصلاة والسلام. فصعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لهم أولكلكم نسب وليس لي نسب؟ أولكلكم رحم وليس لي رحم؟ فسيدنا عمر قام بالسيف قال له يا رسول الله، يعني عاوز مين اللي زعلك؟ يعني ايه الكلام ده كبير. قال هذه درة ابنة عمي. شوف عمي، مين ده عمه؟ لم يتبرأ من عمومته. أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. تبرأ من سيدنا عبد المطلب؟ لأن في أقوال إنه أسلم الراجل ونقول عليه سيدنا كمان عادي. أنا النبي لا كذب، أنا ابن إيه؟ عبد المطلب. فقال لهم إيه؟ قال لهم إن ضرة ابنة عمي. ابنة إيه؟ عمي. يا بختك. شوف أبو لهب بقى لما النبي يقول عليه يا خبر أبيض، إيه ده؟ ده كافر. أبو لهب ده إيه؟ ما نعرفش. هو كافر. أبو لهب إيه؟ مات إيه؟ كافرا. مات إيه؟ ولكن كون النبي بقى يقول ابنة عمي، حاجة ما تعرف، المخ يحتار فيها بقى. ده كافر والنبي بيقول عمي. انت بقى ما تتحشرش في الوسط، ما تتحشرش ايه في الوسط. خلاص مالناش دعوه، ما نعرفش ايه اللي هيحصل. انت ما دخلتش جوه الستاير بقى وعرفت الموضوع. يريبني ما يريبها. ايه يريبني ما ايه؟ ما يريبها. ألا إن كل سبب ونسب مقطوع يوم القيامة إلا سببي ونسبي. اتفرج بقى يا عم، اتفرج على الحديث ده بقى واللي بيعمله بقى. خلاص ما تقعدش بقى تتكلم في حد، احنا ايه ما تعرفش بقى ايه اللي هيحصل. ألا وكان سيدنا عمر هو اللي واقف بالسيف، فسيدنا عمر اللي روى هذا الحديث. وتزوج السيدة مين؟ أم كلثوم. تزوج السيدة أم كلثوم
ابنة سيدنا علي كرم الله، وهي اصغر منه بكتير، علشان هذا الحديث الا ان كل ايه. شوف بقى الفرق بقى خلي بالك بين سيدنا عمر وسيدنا دحية، فرق كبير. سيدنا عمر قال انا عاوز اتجوز فلانة، قال له ليه؟ قال له عشان ادخل في الايه. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام استقدم دحية، استقدم ايه، وقال له اني ازوجك درة ابنة ايه عمي، ازوجك ايه. فكأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو اللي خد سيدنا دحية الى سببه ونسبه. هو اللي خده الى سببه وايه، ده اكتر بكتير من اللي سيدنا عمر عمله. سيدنا عمر لا، سيدنا النبي بقى هو اللي ايه